أهلا وسهلا بكم في تكلاود. هنشرح النهارده طريقة إنشاء أقوى وأحسن موقع SMM. الموقع احترافي بشكل كامل، الإصدار رقم 18. هنشرح في الفيديو ده طريقة إنشاء الموقع بالتفصيل. هنشرح الدومين، طريقة الحصول على الدومين أو دومين مجاني، إزاي نجهز اللوحة، شرح إعدادات اللوحة، طرق الدفع الموجودة في قلب لوحة SMM، وكمان ربط الخدمات، إزاي نربط الخدمات من مواقع خارجية، وكمان أكتر من 35 سيم ممكن نحاول ما بينهم في الموقع. وعشان الفيديو ما يطولش احنا ممكن نعمل جزء تاني أو نعمل قائمة تشغيل في قلبها شرح كامل عن اللوحة دي. هنخش على موقع هيتا كلاود، هسيب رابط موقع هيتا كلاود في الديسكريبشن، ممكن تخش عليه على طول. هتنزل تحت هنا هتلاقي هنا الاس ام ام، او من هنا من قائمة هنا هتضغط على اس ام ام. هنضغط على اس ام ام، هنبدأ نشوف دي الصفحة الرئيسية بتاعة الاس ام ام في هيتا كلاود. طبعا دي مميزات اللوحة، ان في قلبها اكتر من 35 سيم او شكل للموقع، زي ما انتم شايفين هنا ورا ديت الاشكال القوية والحديثة، واكتر من 50 وسيلة دفع. طيب سعرها حوالي $4. هننزل تحت نشوف كده، دي بعض السيمات اللي موجودة، ودي كل طرق الدفع المتاحة زي باينانس باي وكريبتوموس وفودافون كاش. وبالنسبة لفودافون كاش الدفع بيكون اوتوماتيك، أول ما العميل بيحط رقم من التليفون بيوصله رسالة التأكيد على التليفون. طيب عندنا باي بال، وعندنا لحظة تبع بنك فلسطين، ويو كان باي اللي هو تبع المغرب، وسبيس ريميت ده بتاع الدول العربية. تقدر انت كشخص او كصاحب موقع تقدر تفعله في الموقع بتاعك اللي هو لوحة الاس ام ام، بحيث ان اي شخص من اي دولة عربية يقدر يعمل لك ايداع في الموقع بتاعك، وانت تسحب الفلوس باي طريقة ممكنة زي باينانس باي او فودافون كاش او اي طريقة انت عاوزها من خلال سبيس ريميت. وعندك بردك كل طرق الدفع المتاحة هنا، وعندك زي بي تابس وكاشير واوبي في بردك كتير، وفي تخصيص كامل في طرق الدفع. هنرجع تطلع فوق هنا تاني، وعندنا هنا نقدر نعمل ستارت ناو عشان نبدأ في الشراء اللوحة. عندك هنا 4 خيارات هنبدأ نشرحهم بالتفصيل بالنسبة للدومين. أول حاجة نشرح طريقة تسجيل الدومين الاحترافي، وبعدين إزاي ننقل الدومين، وإزاي نحصل على دومين مجاني. أول حاجة ريجستر نيو دومين، ديت لو أنت حبيت تسجل مثلا زي مثلا إيه اس ام ام او اي يو مثلا، أو اس ام ام بالاسم بتاعك بدوت كوم أو دوت شوب أو دوت أونلاين أو دوت ستور بشكل احترافي، وده أنصح بيه جدا، وبيبقى شكله وبيبقى اكثر احترافيه. يعني لو جينا هنا مثلا خليناها دوت يو اس دوت سي سي او دوت اونلاين وعملنا هنا فحص، هنلاقي ان الدومين شكله صغير وشكله احترافي، هيبقى ده افضل لك بكتير، وسعره برضك رخيص، يعني حوالي $1 مش حاجه كمان. لكن لو انت عندك دومين في شركه تانية تقدر انت تختار اللي هو الاختيار التالت ده، اللي هو تبع مثلا الاختيار الخارجي، وتحط مثلا الدومين بتاعك انت مسجله مثلا ممكن من شركه نيم شيب او شركه هوستنجر، وبعدين تحط الدومين بتاعك هنا وتحط دوت كوم ولا دوت اونلاين ولا دوت ايه، اي حاجه انت مختارها. تمام. لكن الدومين اللي انت عاوزه مجاني بيكون ايه الاختيار الرابع. تقدر تضيف هنا اي دومين انت عاوزه. تمام، مثلا تكنو مثلا 205، وتختار الدومين اللي انت عاوزه هنا زي مثلا follow.us.cc، وبعدين تعمل ايه شيك. تمام، نعمل مثلا هنا فحص، هيبدأ يحولنا يقول لك ده هو كده متاح وكده كله تمام. على فكرة يا باشا أنا كده متفائل أوي. كله تمام. هيبدأ يضغط هنا على الكونفيجريشن، تمام، اللي هو دورة الفاتورة. عندك هنا شهري أو نص سنوي أو سنوي. بالنسبة للشهري هنا بيقول لك أو أنت هتعمل شهري هتبقى في حاجة اسمها رسوم إعداد لأول مرة، تبقى بحوالي $1. تمام، لكن أنا أنصحك تاخد السنوي، لأن السنوي بيكون أفضل بكتير. ليه؟ بتاخد خصم 16% على السنة كلها، بدل ما تدفع 47 $88 لا انت بتدفع $39.99، ورسوم الاعداد بيكون بشكل مجاني بشكل كامل. تمام، فانا انصح ان اختار اللي هو السنه عشان اريح دماغي وابدا اركز مع العملاء والخدمات واركز في شغلي، ما اقعدش لا معقولة ده رب عيالي النهاردة يا باشا. شغلي ما اقعدش كل شويه ادفع كل شهر ادفع الفاتوره بتاعه اللوحه. لا ده انا سنوي وهريح على طول، واعمل كونتينيو. هيبدأ يظهر لي هنا يقول لك هنا انت هتاخد اختار السنة والدومين مجاني، واللي هتدفع $39. طيب السعر هيزيد شوية لو انت هتاخد دومين، هتشتري دومين اللي هو دومين احترافي. طيب عندنا ايه تاني هنا؟ بيقول لك لو انت مسجل اعمل هنا تسجيل، لو انت مش مسجل هتنشئ حساب. طبعا انشاء حساب بشكل بسيط، يعني هتعمل هنا تحط اسمك والبريد بتاعك وتحط كل بياناتك.
طبعا انا مسجل، فانا هختار تسجيل من هنا او تسجيل دخول من عن طريق جوجل على طول. تمام، انا مثلا تسجيل دخول. هنا دخلنا على حسابي، هيبدأ يجي هنا على طرق الدفع. اقدر ادفع عن طريق الفيزا ولا باينانس او كريبتو كرنسي او فودافون كاش او ابل باي. فانا هختار اللي عن طريق الفيزا وهوافق على الشروط وهدفع دلوقتي وارجع لكم تاني. A few moments later. وكده بعد ما دفعت وكود تم التأكيد بنجاح، هنبدأ نخش على الحساب بتاعنا. هنبدأ يظهر هنا الخدمات بتاعتنا، ونبدأ نضغط هنا على الاختيار الأولاني بتاعة الخدمات. هيبدأ يظهر هنا اللوحة، هنبدأ نخش عليها زي ما انتم شايفين هنا السنوية. طيب عندنا بيقول لك هنا التحذير أو تنبيه، قال لك الدي ان اس هياخد بعض الوقت عشان يبدأ ان هو يكتمل. الدي ان اس change might be take some time to complete. تمام، فاحنا هنستنى لغاية اما يكون يتم التأكيد ونرجع تاني. 5 minutes later. ودلوقتي هو اكتمل الدي ان اس. فهنبدأ ننزل هنا نشوف، نلاقي هنا الدومين بتاعنا اللي احنا اخترناه، وهنلاقي هنا لوحة الادمن، وهنا اليوزر نيم بتاعنا والباسورد بتاعة الادمن. طيب نبدأ نخش دلوقتي عشان نبدأ نثبت الموقع. هنبدأ هنا نعمل هنا لانشر، وهيبدأ يظهر لك هنا يقول لك هنا اللوحة جاهزة وبقيت تمام. هنبدأ نخش على الويب سايت. يا دين النبي، ايه الحلاوه دي؟ هنلاقي ان ده شكل الافتراضي بتاع الموقع. عاوزين دلوقتي مثلا نخش على لوحة الادمن ونعدل على السيم ده ونخلي شكله افضل بكتير واحسن. فهنرجع تاني هنا، لا اما هتخش بيه اليوزر نيم والباسورد اللي هو مديهم لك اللي هم هنا دول، تمام، او تعمل تسجيل دخول هنا على طول اوتوماتيك. طيب عندنا حاجة تانية بقى، لو انت برضك شاري الدومين من شركة تانية، فهتضطر ان انت تنزل تحت هنا وتنسخ النيم سيرفيس دول تحطهم في الدومين بتاعك بتابع الشركة التانية اللي هم النيم سيرفيس للتأكيد يعني. تمام، وبالنسبة للدومينات قصدي السيمات ديت حوالي 35 سيم. طبعا عندك هنا حاجة بقى اسمها ايه، فري تو يوز. يعني ايه فري تو يوز؟ يعني مجاني الاستخدام، يعني كل السيمات دي تقدر تستخدمها ببلاش، لكن عندك شرط واحد، تقدر تعدل على السيمات المجانية. يعني مثلا عندك هنا تقدر تستخدمها ببلاش، عندك يقول لك هنا edit unlock free، يعني هنا التعديل ببلاش، ممكن تعدل هنا على السيم ده، تعدل على الاكواد بتاعته وتعدل عليها ببلاش. عندك سيمات تانية زي السيمات الاحترافية، قال لك هنا عشان تقدر تعدل عليها محتاج ايه، ده مدفوع عشان تقدر تعدل عليه لازم مثلا هنا $25، تمام، او هنا 35. وفي سيمات بتبقى ب$5، وفي سيمات زي السيم ده احترافي بردك بمجاني تقدر انت ايه تشتريه. تمام، فهنبدأ نخش الاول هنا عشان نعدل السيمات. خش هنا، طبعا قال لك هنا اللوحة هنا، قال لك هنا اللوحة إصدار رقم 18 أحدث إصدار موجود. عندك بقى في اللوحة نخش على السيم. تمام، ممكن نعدل بردك هنا على اللايت، نخلي اللون عادي كده، ونقدر نعدله على العربي. تمام، نقدر نعدل ايه عربي، نخليه مثلا عربي يبقى أحسن. تمام، ونحدث الصفحة كده. تمام، تقدر تستخدم بقى مثلا ممكن نفعل السيم اللي هو ميجو 35. بصوا الشكل بقى احترافي بشكل قوي جدا. حبيت تغير مثلا وتخليه الشكل ده احدث شكل احترافي مستوى عالي يا جدعان. هنا بردك ده احدث، ده حديث بردك. حبيت بردك تفعل السيم ده بردك احترافي. نرجع تاني نشوف السيمات التانية. عندك السيم ده بردك اللي هو ميجو 35 150. عندها سيمات اللي هو السيم ده بردك اللي هو 65، كلها احترافية بشكل كامل. هنرجع تاني هنا، هنسيب مثلا نفعل السيم ده افضل سيم ونبدأ ان احنا نشتغل عليه عادي. بصوا بقى، احنا دلوقتي بعد ما احنا شرحنا السيمات دلوقتي هنبدأ مثلا عاوزين نفتح السيم اللي هو ده سيم مجاني. تمام، فهنرجع تاني على هيتا كلاود، هندور على السيم ده هنلاقيه موجود هنا اهو. تمام، قال لك مجاني الاستخدام، لكن لو انت عاوز تستخدم السيم ده وتعدل عليه فهتضطر انت تتك هنا وتشتريه. لكن مثلا خلينا ناخد اللي هو المجاني ونعمل فتح. هيقول لك هنا ان هو مجاني بشكل كامل. هتبدأ تنزل هنا توافق على الشروط وتعمل هنا كومبليت اوردر. قال لك تم هنا بنجاح. هتبدأ تخش تاني على اللوحة، ننزل تحت كده هنلاقيه ان هو دلوقتي بقى نشط وبقى نقدر نعدل عليه تمام بكل سهولة. طبعا لو انت حبيت تعدل على تشتري برضك السيمات التانية اللي هي ببلاش ديت، تقدر تفتحها عادي وتعدل عليها كلها براحتك. يعني انت عندك ده مجاني التعديل، وده كمان تقدر تعدل على دول، واللي هو ده كمان، وده
وكمان هنا بعض السيمات، في هنا مثلا سيم ده ب$5 عادي ممكن تبقى كويس، والسيم ده برضك مجاني احترافي برضك. تمام. هنرجع تاني هنا اللوحة ونعمل تحديث. دلوقتي فتح. هنبدأ نعمل مثلا هنا تحرير. هنبدأ مثلا نخش على صفحة اللوج ان، نبدأ نعدل عليه براحتنا. هنا عندنا أرخص لوحة، تسويق. تمام. حابين نعدل عليه نقدر نعدل، حابين مثلا تقدر تستخدم الذكاء الاصطناعي تديله الكود تقول له مثلا عدل لي على السيم ده انا عاوز كذا، فهو يعدل لك ويحط لك على طول. فلو انت عاوز تصور هيبقى احسن بكتير. تمام. فاحنا كده شرحنا الجزئيه الخاصه بالسيمات. هنبدا نخش على الاعدادات الموقع بقى. بين اعدادات الموقع هنا اعدادات العامه، هتبدا تلاقي هنا الشعار بتاعك. حبيت بقى انت تمسح الشعار ده، امسحه ويحط الشعار بتاعك، وتبدا تحط الاسم الموقع بتاعك مثلا تخليه تكنو، ونيجي هنا نعمل له حفظ. طيب احنا دلوقتي عندك هنا دي اللوحه الرئيسيه او لوحه التحكم. انت عندك هنا الطلبات اليوميه بتاعتك. تمام. تشوف هنا كام شخص عمل طلب، يعني مثلا ايه اجمالي الطلبات مثلا $100. نسبه الربح بتاعتك هنا يقول لك انت نسبه ربحك دلوقتي النهارده مثلا $40. تمام. عندك اجمالي المبلغ الطلبات طول فتره عمل الموقع واجمالي الارباح طول الموقع. يعني ممكن مثلا هنا يظهر لك انت هنا عملت اجمالي الارباح $1000، وهنا صافي ربحك مثلا $400 او $500 حسب نسبه الربح بتاعتك. طيب واحد يقول لي طب ازاي دلوقتي هنبدا ان احنا نضيف الخدمات، وازاي هنجيب الخدمات، ومنين هنجيب الخدمات، وازاي هنحط الارباح بتاعتنا؟ هنبدا نشرح دلوقتي. محتاج اول حاجه تخش اول حاجه على حاجه الاعدادات، وبعدين البروفايدر. يعني دلوقتي البروفايدر ده ايه؟ ده الموقع اللي انت بتسحب منه الخدمات بتاعتك. مثلا زي مين؟ عندك موقع زي مثلا ايه SMM رجا، زي ده موقع احترافي. طيب لو انت عندك موقع تاني تسحب منه خدمات او عاوز تسحب منه خدمات، مفيش اي مشكله، كلها بتبقى نفس الخطوات. هنبدا ننشئ حساب او نخش من الحساب، واول حاجه نرجع هنا تاني بيقول لك ضيف مزود جديد. عاوزين الاي بي اي URL، تجيبه منين؟ تخش هنا على الاي بي اي، هتلاقي هنا البيزك URL، هتبدا تنسخها وترجع تاني هنا وتحطها. عندك المفتاح، هتخش على الاعدادات بتاعت الحساب بتاعتك وجنرال، تسحب هنا وتبدا تعمل نسخ وتبدا تحط. طبعا هيبدا يفتح معاك كده انضاف. تمام. ودي نفس الخطوات ان لو حد دخل عندك على الموقع بتاعك، تمام، اللي هو الموقع ده، وحب يسحب منك الخدمات يقدر يسحبها برضك، يبقى انت برضك كسبان. يخش على الاي بي اي ويبدا ينسخ الرابط ده ويسحب منك خدمات، فيبقى انت كده كسبان كمان. فنبدا نيجي كده تلاقوا ايه بيتم مزامنه الاسعار. تمام. بعد ما ضفناه هنا نبدا نخش دلوقتي عشان نسحب منه الخدمات من قسم الخدمات. خش هنا على خدمات ونعمل هنا استيراد اللي هو سحب الخدمات. هنبدا نحط مثلا نسبه ربحك، هنقول مثلا 50% او 40%، ونحدد المزود بتاعنا. نعمل هنا الخطوه التاليه. هنا دي كل الخدمات اللي موجوده عنده نقدر نسحبها كلها من هنا. تمام. او ممكن نحدد كام خطوه او كام كاتيجوري. الفيسبوك مثلا. تمام. شويه مثلا معينين دلوقتي بنعمل تجربه، وبعدين استيراد الخدمات ديت. هيبدا هنا يظهر لك الخدمات اللي انت عملتها. هنبدا نعمل هنا تحديد كله، وبعدين هنعمل ايه استيراد. تمام. بس قبل ما نعمل استيراد بص هنا هتلاقي الخدمه انت بتشتريها $16 وبتبيعها $23.55. فانت كده كسبان 40% اللي احنا حددناه. تمام. وبعدين هنعمل هنا استيراد. هيبدا يظهر لك هنا الخدمات اللي انت حددتها. تمام. وكل خدمه، وهنا مثلا السعر بتاعها والسعر اللي انت بتبيع بيه. تمام. وجي عندك هنا كل التفاصيل. حبيت مثلا تعدل الاسعار او انت نسيت انت كنت حاطط نسبه قد ايه، فانت هتعمل هنا اظهار النسبه المئويه. هيبدا يظهر لك مثلا 140%. تمام. ال100% دي انت تشيلها، فيبقى انت دلوقتي حاطط نسبه 40%. حبيت تزود النسبه ديت من خلال قسم زياده الربح، تبدا تحدد جميع الخدمات وتحط النسبه اللي انت عاوزها 40% كمان وتعمل زياده، يبقى انت كده نسبه ربحك 80%. حبيت تقللها مثلا بتقللها من هنا برضك، بتيجي هنا وتروح جاي حاطط النسبه بتاعتك وتعمل لها ايه خفض. تمام. حبيت ترتب الخدمات، تخلي اللي تحت فوق واللي فوق تحت. مثلا تخلي مثلا ايه الفيسبوك كومنت نزودها فوق، ماشي، نخلي دي تحت، ماشي، بترتبها. يعني الترتيب بتاعها بيظهر فين؟ بيظهر عندك هنا في قسم الخدمات. بص هنا انت هنا رتبتها بتبدا تظهر بالترتيب. طيب الوصف الخدمات. تمام. بتبدا تيجي تسحب الوصف من هنا تخليه عربي او انجليزي. عندك هنا التحديث المتوسط ده شغال اوتوماتيك، سيبك منه. وعندك هنا تنظيم الخدمات. لو انت حبيت تحذف كل الخدمات كلها مره واحده بتحذفها من هنا.
تمام، تبدا تعمل لها ايه حذف، تعمل لها حذف. تمام، تضغط هنا مثلا وتعمل لها حذف. طيب بعد ما احنا دلوقتي شفنا الطلبات وازاي نسحب الخدمات، تمام، وانت المفروض هنا بقى بعد ما سحبت منه تشحن رصيدك بقى. يعني ممكن تشحنه مثلا هنا ب$5 ب$10 زي ما انت عاوز، والعمله كل ما يدفعوا كل ما انت تشحن اكتر كل ما ارباحك تزيد. تمام. عندنا برضك ايه تاني؟ المستخدمين. هنا برضك المستخدمين كم مستخدم، وهنا الاحصاء بتاعت المستخدمين وتفاصيل المستخدمين بشكل كامل. لو انت حبيت تضيف شخص جديد او مستخدم من هنا تضيف كل بياناته من هنا. حبيت مثلا تعمل نسخه احتياطيه من العملاء، ارسال رساله للعملاء تبعتها لهم عن طريق البريد مثلا، وتبدا تبعت له كده اي رساله انت حاببها. عندك هنا تفاصيل العميل، الخدمات، عندك هنا الخدمات كلها، احنا شرحنا الخدمات. هنا الطلبات، هيبدا يظهر لك هنا كل الطلبات بتاعتنا. تمام. عندك هنا المدفوعات بتاعت الايداعات بتاعت العملاء بتوعك. عندك هنا طرق الدفع. طيب بالنسبه لطرق الدفع بقى هنبدا ان احنا نشرحها بالتفصيل. عندك هنا الباينانس باي، تبدا مثلا حبيت تفعلها بتعمل هنا نشط، وبعدين تعمل ايه السماح لجميع المستخدمين. تمام. وبعدين تبدا تعمل لها ايه تعديل. هتبدا حبيت تضيف مثلا اي مثلا هنا تعليقات للمستخدم، اعمل كذا ولا اعمل كذا من هنا عادي. عندك هنا الباينانس اي دي، تبدا تحط الباينانس بتاعك وتبدا تعمله. طيب بالنسبه للاي بي اي كي والاي بي اي سيكريت ازاي تجيبه، هنعمل فيديو ان شاء الله الفتره الجايه، او في قائمه التشغيل المخصصه للموقع الاس ام ام، في قلبها ازاي تجيب الاي بي اي بتاع باينانس وبتاع كريبتوموس وبتاع كل طرق الدفع. تمام. هنا برضك حبيت تفعلها بتك هنا تفعيل، وبعدين بتعمل ايه سماح لجميع المستخدمين، تعمل هنا ايه اوكي وكده. تمام. وبالنسبه لفودافون كاش برضك نفس الموضوع، بتعمل لها هنا سماح وتعمل لها سماح لجميع المستخدمين وتعمل هنا اوكي. طيب ونعمل برضك ان شاء الله فيديو الفتره الجايه ازاي تفعل فودافون كاش وازاي تعمل لها كونفيجريشن بحيث ان تبدا تشتغل والعملاء يدفعوا معاك على طول. ونفس برضك عندك هنا لحظه ويو كان بي وباقي طرق الدفع كلها هنبدا ان شاء الله نشرحها بالتفصيل وطريقه التفعيل والكونفيجريشن بتاعها. حبيت تضيف دفع مانوال برضك ممكن تضيف من هنا. عندك هنا اسم الطريقه مثلا بوب مثلا، واسم العرض بوب، الحد الادنى $5، الحد الاقصى $100 مثلا. تعمل لنا حفظ، تبدا تحت تظهر لك هنا اهوت بوب اهيت، تعمل لها هنا سماح لجميع المستخدمين، وبعدين تعمل لها هنا تفعيل وتعمل هنا تعديل. بالنسبه للتعديل انت عندك نوعين للدفع. عندك اول حاجه من اللي هي الطريقه هنا تقول لهم مثلا ادفعوا عن طريق كذا او ادفعوا زي ما انتم حابين، وتقول لهم ازاي يدفعوا لك وازاي يتواصلوا معاك بعد ما يدفعوا. تاني حاجه اللي هو اللينك، تحط لهم لينك الدفع مثلا في طريقه دفع مثلا بتستخدم اللينك او الرابط، بتبدا تحطها هنا. وبعدين ده مثلا ايه تقول مثلا الزر بتاع الدفع، يعني مثلا تقول لهم ايه ادفع عبر مثلا ايه طريقه مثلا فودافون او اي طريقه دفع انت حاببها، وتقول لهم رابط دفع، يبدا يحولهم على بقى الدفع وبعدين يدفعوا ويرجعوا لك تاني. تمام. او ممكن تحط الرابط بتاع الواتساب يتواصلوا معاك على طول. تمام. عندنا ايه تاني ممكن نشرحها في الفتره الجايه برضك في قائمه التشغيل. هنعمل فيديو مخصص لطريقه جعل الجوجل تسجيل الدخول عن طريق جوجل يشتغل وازاي تربطها بجوجل. برضك الذكاء الاصطناعي اللي هنا بحيث ان هو يرد على العملاء بتوعك على طول، يبدا ان هو يرد على العملاء بتوعك ويشوف ارخص الاسعار ويشوف لك ويحاول يساعد العملاء ان هم يشتروا باكبر قدر ممكن. ده مميز جدا ولازم يبقى موجود في الموقع بتاعك، وهنبدا نشرحها برضه. عندنا برضك مثلا زينه السنه الجديده، لو في مثلا السنه الجديده ولا حاجه وحبيت تفعلها بتقدر تفعلها برضك. عندك برضك اللغه بتاعه الموقع، ازاي نفعل اللغه من هنا. تمام. يعني هنا اللغه ايه عربي. تمام. حبيت تخلي اللغه الاساسيه مثلا انجليزي، بتعمل هنا على التعديل وبعدين تعيين كايه كافتراضي بحيث ان اي شخص يخش على الموقع يكون اللغه انجليزي. تمام. بس احنا حاليا مخلينها عربي. تمام. حبيت تخلي مثلا اللغه العربيه بس، فانت كده بتوقف الانجليزي تعملها كده ايقاف. بالنسبه مثلا للدولار والجنيه، تمام، عندك هنا العملات. سعر الجنيه مثلا هنا كام 52. حبيت مثلا تعدله تخليه مثلا تلقائي، تخليه تلقائي. حبيت مثلا يدوي وتخليه مثلا 55 او حسب الدولار مثلا 53 وتعمل له كده حفظ. تمام. هيبدا ان هو ايه يحفظ معاك 53، يبقى سعر الدولار عندك 53. او ممكن تعمل تحديث تلقائي لكل الاسعار. حبيت مثلا تخلي الجنيه المصري بس، فانت بتعمل ايه بتشيل من على ده وكل ده. تمام. تخلي بس ايه المصري وتشيل بقى كل ده وتسيب ايه الدولار. لازم تسيب الدولار شغال، يبقى انت عندك جنيه وعندك دولار. تمام. وعندك هنا الابديت، يبقى انت كده ما عندكش الا
الجنيه المصري والدولار او اي عمله تبع دولتك، المغرب، السعوديه، فلسطين، اي دوله العمله بتاعتها موجوده. تمام. بونص الايداع ده لو شخص مثلا دخل عمل ايداع مثلا ب $100 عن طريق مثلا عن طريق باينانس، عمل ايداع مثلا بقيمه مثلا $500 فيما فوق، بتديله مثلا، انت ممكن تديله بونص 10%. تمام. يعني بنسبه بونص 10%، يبقى انت كده ربحان منه حوالي 30%. لو انت حاطط نسبه الربح 40%، فيبقى انت كده كسبان منه كام؟ 30%. وانت في نفس الوقت كسبان ان انت بتديله خصم فبيتشجعه. عندنا اعدادات الاشعارات، بيوصل اشعار مثلا خفض مثلا الاي بي اي او الرصيد بتاعك، خليه حدود مثلا اخره لو وصل عندي $1 يبدا يبعت لك اشعار الطلب اليدوي الجديد، اشعار الدفعه جديده، مثلا العميل دفع كده، تشغل او توقف. او هنا تاكيد البريد، بحيث ان الشخص لما يجي ينشئ عندك الحساب لازم ياكد البريد بتاعه وتوصل له رساله على البريد ولازم ياكدها. تمام. عندنا برضك المشرف الاي بي اي ده، احنا ممكن نعمل فيديوهات بعد كده ازاي نستغل المشرف او الاي بي اي بتاع المشرف، ونقدر نضيف ونخصص حاجات كتير ونطور في اللوحه بعد كده. عندنا برضك اعدادات الشات الذكاء الاصطناعي، هنبدا ان شاء الله في فيديو قادم نعرفنا ازاي نجيب المفاتيح بتاعه الذكاء الاصطناعي. تمام. اللي هو المفتاح الاي بي اي عشان نقدر نستخدمه ونخلي الذكاء الاصطناعي يشتغل. تمام. عندنا برضك اخر التحديثات، ممكن لما اللوحه بتتحدث اوتوماتيك. تمام. فيبدا هنا يظهر لك التحديثات، فالتحديث رقم 18.20 ده احدث اصدار موجود. تمام. عندك هنا التذاكر، لما العملاء يجوا يعملوا من عندك، يشتروا من عندك وحابين مثلا يعملوا تذكره دعم، فبيعملوا تذكره، فبتوصل لك هنا رسائل كلها. تمام. عندك الاحصائيات المفصله، الاحصائيات المفصله دي بتبدا تظهر لك كل حاجه بشكل كامل خلال ال 12 شهر. هنا يناير، فبراير، مارس، ابريل، يبدا مثلا يقول لك هنا خلال ال 30 يوم، مثلا النهارده يوم 1 انت كسبت مثلا $10، يوم 6 $100، يوم 10 $500. فيبدا الاجمالي هنا يقول لك انت ربحت في الشهر مثلا الاول $50، الشهر الثاني $100. فانت تبدا تشوف الارباح بتاعتك على مر الشهور دي من خلال الاحصائيات المفصله. عندك هنا السجلات، لو حصل اي حاجه بتشوف منها من السجلات. عندك هنا الاضافات، عندك الاحالات واللوحه الفرعيه والكوبونات. بالنسبه للوحه الفرعيه، لو انت حبيت تبيع للعملاء بتوعك تقدر تبيع لهم. ازاي تعمل سعر اللوحه الفرعيه؟ لو حد عاوز يشتري منك موقع، بتخش على الاعدادات وبعدين الوحدات، عندك هنا الشيرد بانل، عندك هنا بتعملها تعديل وسعرها بكام؟ هنا مكتوب $3. حابب تعملها ب$10 زي الافتراضي والكل بيعملها عادي. تمام. وعاوز تسيبهم تعمل هنا ابديت، يبدا ان هم يتحدثوا معاك على طول. طيب حبيت مثلا هنا بالنسبه هنا للنوتيفيكيشن واتساب سندر، دي مهمه جدا وهنعرف ازاي نعملها دلوقتي. لو انت مثلا عميل دخل عندك وعمل طلب جديد، بيوصل له اشعار على الواتساب، تمام، في التليفون بتاعه ان هو عمل طلب جديد، واول ما الطلب يكتمل بيتبعت له رساله بردك على الواتساب ان هو الطلب اكتمل. وهنعرف ازاي ان شاء الله في الفيديو الجاي، او ممكن تشوف في قائمه التشغيل اللي هو اعداد الواتساب للاشعارات، بحيث ان العملاء ودي تبقى اقوى ليهم برضه. تمام. انت العميل لما يلاقي ان انت بتبعت له رساله على الواتس اوتوماتيك ان دلوقتي حاله طلب، فدي بالنسبه للعميل بيثق فيك اكتر وبيتنيك محتفظ بالعميل. عندنا ايه تاني برضك؟ اعدادات الاشعارات والتكامل، هنا بتاعه الكباتشه، وهنا السي او. تمام. عندك هنا لو حبيت تضيف مثلا الشات الدعم الفني، عندك هنا تضيف جروب الواتساب، تمام، او التليجرام. تمام. يعني ايه دولت؟ يعني ايه لو انت مثلا حبيت تضيف الواتساب هنا او التليجرام هنا، بتحطهم من هنا. تمام. تعمل هنا تفعيل وبعدين تضيف هنا الرقم بتاعك، تبدا تضيف مثلا الرقم بتاعك هنا، تخليه على الرايت، على اليمين او على الشمال، مثلا نخليها على اليمين في كل الصفحات ونعمل هنا ابديت، هنا ظهرت هنا. تمام. طيب لو انت حبيت تخفي الواتساب، فبترجع تشيل الرقم فيبدا ان هو يختفي. طب عاوز تشيل الذكاء الاصطناعي ما انتش عاوزه، بتخش هنا على الاعدادات بتاعت الذكاء الاصطناعي، تخش على الاعدادات بتاعته وتعمل له ايقاف. تمام. وتبدا تعمل هنا حفظ، تبدا كده تعمل تحديث كده اختفت. طيب عاوز تضيف التليجرام، بنبدا برضك من التكامل، تفعل هنا التليجرام، تعمل تعديل، نخليه بقى طالما احنا عاملين الواتس على اليمين يبقى هنخليه على الشمال كل ده، ونضيف مثلا التليجرام مثلا اي حاجه حاليا مؤقتا، يعني نعمل ابديت. تمام. يبقى دي بقى على اليمين ودي على الشمال. تمام. فانت دلوقتي خلصت الموقع بتاعك، دلوقتي جاهز يستقبل العملاء. تمام. اول ما تضيف طرق الدفع وتفعلها، لو انت تعرف تعملها ضيفها. تمام. ما تعرفش هتضطر تشوف الفيديو بتاع ازاي نضيف، يعني ازاي نعمل تاكيد لبوابه الدفع ونحط المفاتيح ونربطها ونبدا نستقبل الفلوس بشكل اوتوماتيك من العملاء.
يبقى كده كويس ليك جدا. كده احنا شرحنا بنسبة 99% اللوحة بشكل كامل، وباقي الفيديوهات اللي هي التكاملات هيبدأ ان شاء الله في الفيديوهات القادمة. وسلام عليكم لفيديو جديد ان شاء الله، والسلام يا شباب.